Salut, chers étudiants, on va entamer un autre cours, le troisième cours, durant ce semestre, les racines carrées. أو بالعربية جذور مربعة. إذا un petit résumé. أول حاجة خصكم تعرفوا هما هاد لي كاري بارفي. هاد لي كاري بارفي وكيتسموا المربعات الكاملة. إذا عندنا مثلا درت لكم هادي باش تستافدوا مزيان، أما ما خصهاش تكون، ولكن نتوما باش تستافدوا خصكم تكونوا عارفينهم. عندنا واحد في واحد هي واحد أس اثنان، يعني ان أو كاري، و ان أو كاري هو واحد. إذا هنا كندخلو نديرو لا غاسين كاري، لا غاسين كاري ديال هاد واحد هذا هي لا غاسين كاري ديال ان أو كاري. هاي شتيها كنمشيو بحال هكا في هاد الاتجاه. الراسين ديال واحد هو الراسين كاري دو ان أو كاري، واش كيساوي لينا هاد الأس هذا كيمشي مع الجذر. إذا اش كتبقى تبعو معايا مزيان، نشوفو هادي غتفهموها مزيان. إذا عندنا دو فوا دو هي دو البيسونس دو إيتيغال ا كات، هادي معروفة. دونك لو غاسين كاري دو كات، لو غاسين كاري دو كات إيتيغال لو غاسين كاري دو دو أو كاري. إذا هنا غندير واحد لون آخر. إذا هاد الأو كاري هادي كتمشي مع لا غاسين كاري. إذا اش يبقى؟ يبقى هاد دو هادي. نفوتو حنا هاد 3 و 4 ندوزو لهنا ل5، ندوزو دابا ندوزو ل5. إذا إلا بغينا راسين كاري دو 25 اش كنديرو؟ كتساوي لينا راسين كاري دو 5 فوا 5، يعني 5 أو كاري. وكما قلنا لو كاري افيك لو راسين كيمشي، إذا غتبقى لينا 5. إذا هادو حطيتهم لكم باش تحاولوا تحفظوهم. نشوفو مثلا لو راسين كاري ديال 121. إذا مثلا هنا لو راسين لا عطوك لو راسين كاري ديال 121، إذا اش غتساوي لنا لو راسين دو 11 أو كاري. وكما قلنا لو كاري افيك لو راسين يعني الأس مع الجذر كيمشيو، اش غيبقى لينا 11. إذا تبقى لينا هاد 11 لينا. إذا بصفة عامة، إذا حاولوا تحفظوا هادو أو تعقلوا عليهم. عندك من 1 حتى 14 تقريبا كيتحطوا بزاف في التمارين هنا في ليزيكزارسيس، حاولوا تشدوهم بصفة عامة. إذا عندنا مثلا واحد العدد بحال مثلا هنايا لو غاسين ديال 196، إلا قدرنا نلقاو ليه واحد المربع كامل اللي هو مثلا هذا راه مربع كامل، إذا نلقاو ليه هو 196 هو 14 14. إذا هي 14 أو كاري. هاك الساعة يمكن لينا هاد الجذر وهاد الأس كيمشيو كتبقى لنا 14. إذا هادي أول حاجة خصكم تعرفو. ندوزو لحاجة أخرى. Pour le deuxième paragraphe, simplifier. كيعطوك مثلا هاد السؤال simplifié يعني بسيط. هنا قلنا A est égal à 3 racine carrée de 50 moins 2 racine carrée de 18 plus racine de 2. إذا هنا غنعتمدو على هادوك اللي كنا شناهم اللي شنا في الباراغراف الأولى، لي كاري بارفاي أو كيتسمى المربعات كاملة. إذا هنا كنكونو حاطينهم عارفين أن مثلا عارفين أن 4 هي 2 أس 2، نعرفو أن 25 هي 5 أس 2، نعرفو مثلا 49 هي 7 أس 2. إذا نكونو عارفينهم. إذا هنا غيسهلو علينا. إذا 3 الراسين كاري دو 50. هاد 50 اش كنمشي ندير؟ نقسم هاد 50 على 2 غتعطينا 25. إذا إلا قسمنا 50 على 2 إيتيغال 25 فوا 2. وهاد 25 هادي سي كاري بارفي. إذا تولي 25 هي 5 أو كاري فوا 2 هي اللي غنحط هنا. إذا 5 أو كاري فوا 2.
موان دو، وهاد 18 تاهي نحاول نقسمها على دو، غتعطينا 9. إذا هاد 18 هادي، هاد 18 هي جوج فوا 9، و 9 هي 3 أو كاري. إذا عوض هاد 18 غندير بلاصتها 3 أو كاري فوا 2. بطبيعة الحال هادي غتبقى هي متغيرش. إذا هنا كنحاولو غندير واحد القلم آخر. إذا هاد 5 أو كاري اش كنديرو؟ كنحاولو نخرجو 5 على برا، وهاد لو كاري كيمشي حيت الرسم كاري افيك لو كاري كيمشي. إذا غتبقى لنا هاد 3 فوا هاد 5 هادي، ونخلو غير جذر 2 هو بوحدو ناقص. هنا عاوتاني 2، عاوتاني نفس الشي هاد 3 أو كاري غنخرجوه على برا، لأنه فين مشتي أو كاري خرج هذاك لو نومبر. إذا تولي 2 فوا 3، وغتبقى الراسين كاري ديال 2 بليس راسين كاري ديال 2. إذا هنا 3 فوا 5 هي 15 راسين دو 2. هنا 6 راسين دو 2، وهنا راسين دو 2. إذا هنا كندير واحد القلم آخر باش تشدو مزيان هادي. إذا هنا عندنا راسين دو 2 راسين دو 2 راسين دو 2، بحال غندير فاكتوريزاسيون أو التعميل. راسين دو 2، إذا عملنا براسين 2 غتبقى هنا 15 موان غتبقى هنا 6. هنا كاينة راسين 2 ما كاين والو، بعد ما كيكون والو كنخلو بحال إذا بليس هنايا راه بحال كاينة 1. إذا بليس ونحسب. إذا 15 موان 6 9 بليس 10. إذا هاد 10 هي نصبقوها هي الأولى فوا راسين دو 2. إذا هنا كتبنا هاد سامبليفي هاد على شكلاش racine de B. C'est-à-dire A racine de B avec A et B de nombres entiers. Pour le troisième paragraphe, on va voir l'élimination de la racine carrée du dénominateur. يعني كنحذفوا الجذر من المقام. Je vais vous laisser un exercice à résoudre. Je vais vous entourer du problème. On a A est égal à 3 sur racine de carré de 5. Pour éliminer ce racine de carré de 5, on va multiplier le numérateur par racine de carré de 5 et le dénominateur par racine carré de 5. يعني غنضربو البسط في جذر 5 والمقام في جذر 5 ونكملو الحساب. نخليه لكم. pour le deuxième هنا غنحاولو نضربو في المرافق ديال هذا. المرافق ديال هذا لا بارتي كونجيغي، إذا غنضربو في جذر 7 بليس 3 في المقام، والفوق كنضربو في نفس العدد جذر 7 زائد 3 كنضربو في العكس ديال هذا. هنا إلا كانت موان كنديرو هنا بليس، ولا كانت هنايا بليس كنديرو هنا موان. نخليه لكم إلى حصة قادمة.